بزاف د الناس كيتصلوا بيا في الواتساب وكيصيفطوا لي الصور ديك السيدة اللي مشات عند راضية ومحمد، وكيقولوا لي ربيعة شنو الراي ديالك، واش هاد السيدة هادي بالضبط اللي كيهضر عليها علي؟ خوتي المتتبعين والمتتبعات، غنهضر على هذا الموضوع، غادي نهضر على بعض الحشرات وغنخليهم هما الاخرين، وغادي نعطي الراي ديالي والراي ديال الاخرين يحترم. خوتي المشاهدين والمشاهدات، تابعوا معنا هذا الفيديو من البداية حتى النهاية، الله يجازيكم بخير وشكرا لكم داخل الوطن خارج ارض الوطن. اللي ما كنجاوبش انا في الواتساب الله يجازيهم بخير، ما تسمحوا ليا، اللي ما كنردش عليه كذلك هو مثال. انا غنعطي الراي ديالي في هاد الانسانة اللي جات من كازا عند راضية ومحمد تعمل لهم التكريم ولا تحضر معاهم السبع ولا المهم غادي نعطي الراي ديالي في وصال وعلي. من ناحية علي ووصال، خوتي المتتبعين والمتتبعات، تحياتي لكم داخل الوطن خارج ارض الوطن، وشكرا لكم، وما تنساوناش اللايكات، الله يجازيكم بخير. خوتنا الجزائريين والتونسيين تحياتي لكم، وبعض الحشرات قلت لكم غادي نخليهم هما الاخرين عاد غنهضر عليهم، نعطي حتى انا الراي ديالي فيهم. بالنسبة لعلي كما سمعتوا في الفيديو ديالو كنحطو من شحال هادي، وحطو حتى سمير مربوحه البارح، قال لكم جات واحد الانسانة شي جوج الساعات هي جالسة قدام باب، سولت قالت له واش كاين باباك، قال له ما كاينش، قال له قل ما كاينش، جاوبتها مروه، وجلست قدام باب شي جوج السوايع. ملي مشات قال لكم ما حشات يدها مع صدرها، ومن بعد لاحت شي حاجة في ديك الماء ورشت قدام باب. المهم هو تشافها في الكاميرا، انا غنقول لكم الله اعلم، يعني انا انسان ملي كيشوف حتى شي حاجة بعينيه يقول الله اعلم، انا ما غنكذب حتى شي واحد وما غنطيق حتى شي واحد. هاد الهضرة اللي غادي نقول لكم، وعلي من حقه ما يدخل حتى شي واحد من الدار، ومن حقه ما يفتح حتى شي واحد الباب، حيت دازت فيه اكبر الناس اللي دار فيهم الخير وكثير وقف معاهم، وفي نفس الوقت خانوه وغدروه وسبولو في الاعراض ديالو والشرف ديالو ورجعوه حتى ماشي هادوك والديه. هاد القرار اللي غادي نقول لكم، ومن بعد عاد غنجيكم عند هاد الانسانة هادي. يعني من حقه، انا اللي ما قناتي ما وصلاش كي قناة علي، وما دايراش الخير كما داروا علي، وبزاف د الحاجات، وكرهت بنادم وقنوات انا ما نخلفش عندهم الصراحة الله. انا ما نكذبش عليكم، انسان محتاج يدعم قناته، ولكن الخوف من البشر بزاف. حنا مشينا عند قناة محبوبه رجعونا من تما حاملين دايرين الكرش وبايتين برا وبزاف د الحاجات، فهمتوا؟ يعني من احسن انا هنا غنقول لكم علي عنده الحق يخاف، عنده الحق ما يستقبل حتى واحد، ويخاف من الظل ديالو. انتم كتشوفوا هاد نور الدين الشينوا وزيد وزيد شنو واقع فيه وزيد، الانسان من حقه يخاف هاد الزمان هذا، من حقه يخاف، حيت الا شافوا شي واحد طالع خصو ضروري يرسلوا الكواري ديالو. وشكون اللي غيديرها لك؟ اقرب ما عندك واللي كيقول لك انا كنحبك وانا كنموت عليك. هذه نقطة. غادي نمشيو اخوتي عند هاد الانسانة هادي. هاد الانسانة كما كنشوفها انا في اليوتيوبرز، كما نشوفها انا في اليوتيوب، كما كنشوفها انا غنقول لها انا والو محسن، نوالو محسن هي الوالدة ديالو من الوالد ديالو. هاد الانسان هذا اللي جاو من كازا عند محمد والراضيه، انا ما غنلوم حتى شي واحد، وغنقول كله الله يحسن العون للانسان. السيدة محتاجه لواحد الدرجة ما تصورش، راه ما تثقوش اخوتي في الدنيا ملي كتعطيكم. راه هاد الانسانة هادي كانت عندها، وهاد الولد اللي عندها مسمي محسن اللي مات وحيا، راه شي جوج المرات تيموت ويحيا وكيدور، السبب ديالو كسيدينتو. راه هاد الانسان هدايا كان عنده وباع اللي من موراه واللي من قدامه. وهاد السيدة هادي اللي جات عند تحضر معاهم من كازا، هاد السيدة هادي مهدده بالحبس اخوتي، راه مهددة بالحبس وعندها الشيكات ومسلفه وباقا ما رداش فلوس الناس، وعندها اش كيقولوا لها مشاكل. نتوما شفتوا الولد قداش كيقول لها عملني في طاري، يعني كلي كتعاني هاد السيدة هادي ما كيعاني حتى شي واحد، اقسم بالله. راه انسان ملي كتجيلو من الصحة الله يحسن العون. انا هذا هو الراي ديالي اللي غادي نعطيكم في هاد الانسانة هادي اللي جات من كازا باش تدعم القناة ديالها. الانسان ملي كيكون محتاج كيدوق اي باب تفتح له في وجهه يمشي ليها. وهذا الانسان كما كتشوفوا التواصل الاجتماعي عندها الولد اللي كتعاني منه، اللي باعت الديور ديالها، اللي باعت دارو، اللي زوجته وصابت هاد بنت الناس اللي قبلت على هاد الانسان، ولدت الحمد لله. احسن حاجة هو دار وليداتو. انتوا شفتوا عنده جوج د الكره، واحد البنيته واقيلا المهم كتربي دابا الله يخليه لها. يعني الا جات عند محمد والرضيه فتحوا لها الباب ودعموها، الله يجيب لها التيسير. انا ما غنزيد لها غير الخير والاحسان. انا مجربه من نفسي، الانسان ملي كيطيح في المشاكل، والانسان ملي كيكون محتاج كيقصد اي باب تحلو في وجهه. يعني هذا هو القرار اللي غنقول على هاد الانسانة هادي. هاد الانسانة هادي انا ما نقدرش نتاكدكم اخوتي واش هي فعلا مشات من ديك البلاصة هذيك ودقت على هاد الناس التحتانيين ودخلوها فعلا، فهمتي؟ فعلا مشات عند هاد الناس هادي، بقات معاهم معرفة، ورجعت اليوم لعندهم حضرت معاهم. المهم لهنا ولا السابع ولا المهم اللي مشات عنده، المهم فرحوا بها وفرحت بهم ودخلوها لداخل وكرموها، الله يجيب لها التيسير. واحد الانسانة كنعرفها انا في اليوتيوب بحالي بحالكم، كنقول لها الله يجيب لك التيسير، الله يجيب لك السهلة، والله يسهل على جميع المسلمين اللي كتعاني. راه الانسانة عندها الضغوطات بزاف، والسيدة عندها صعيب الحال. يكون عندك اموال، كانت خياطة وكانت خدامه معاه الناس، وكانت هي دايرة الخدامة في نفس الوقت، ما بقى لا والو، كلشي خسراتو على العوينة وحده اللي كتكسب هو محسن، خسرت عليه اموال بزاف. والله يحسن لها في العون والله يعاونها على الزمان. هذا الشيء اللي نقدر نقول لكم اخوتي. الانسان ملي كيكون محتاج كيتوقف اي باب، ولا اني ككون حنايا مزيانين كراه كنا غندعمو وكنا غنطلعو وكنا غنستافدو من هاد الخبزة اللي عطانا امريكان. ولا اني كاينين الناس خايبة بزاف، دخليهم الدار ديالك يندموك، تعاشرهم في الطريق يندموك. على هاد الشيء هو اللي خلى بنادم شي ما يدعمشي ولا وان يكون بالفلوس. هذا هو اللي كاين اخوتي اللي نقدر نعطيكم القرار ديالي في هاد الانسانة هادي، في هاد القناة هادي اللي نوال ومحسن. هادشي اللي نقدر نقول لكم فيها، والله يجيب التيسير لكل واحد. هذا هو القرار ديالي انايا، يعني باش نقول لكم انا هي هذيك واللي لاحت ديك الشي قدام الباب ولا هادي، انا غنقول لكم الله اعلم، حيتاش الانسان غادي يموت وغادي يدي شبار. انا ما غنعمل شي فحال وحده عندها قناة ملي كتبغي ترضي شي واحد كطلع في القنوات الكبار ولا عند قناة الوانكم ولا هادي وتقول لكم اقسم بالله الى علي سحار، الى علي مشى عند الفقايل. لا، انا حاجة الا ما شفتها بعيني نقول الله اعلم، حاجة الا قلتها نقول لكم قلتها، ما قلتاشي ما قلتاشي، حيت هذا كيبقى غير التواصل الاجتماعي والانسان خدام على راسو وما عنده علاش يحط البواطل على شي واحد. انا غنقول لك الشيء اللي شفت، وحنا ماشي باقيين صغارين، حنا شارفين. هادشي اللي نقدر نقول لكم اخوتي، وتحياتي لكم جميعا. غادي نرجع لبعض الحشرات اللي دايرين لايفات وبدون استفاده. انا والله ما نحرق راسي في اليوتيوب 4 السوايع 6 السوايع مع بنادم باقي بلا شغل، فهمتوا؟ ولا الاستفادة. الا شفتوا واحد الانسانة البارح القصراويه اللي قالت هذا دابا هي هيدا كتوقع دابا هادي هيدا كيوقع وكتقول لكم علاش قلتو فيا. دابا بارح دخلت دوشت، ياك؟ انا عاودت لغي شوية ال live هاد الصباح هذا. دابا هي دخلت دوشت، ياك؟ وشكون شافها مشات دوشت؟ ولا شحال كدوش د المرات، فهمتي؟ فوقاش ما شقت تدخل الدوش دوش، هي الدوش حتى يجيبوا به الخبار الناس عادي والباغي. هاد التصرفات اللي كتصرف وكيقول لكم الناس لا فلانه ما عادش كثير في جعباتي وما عادش هي réaction هايدا مع بعضهم، حيت الساعي والسمسار والشفار راه ما يحملوش بعضهم. راه انا وغدروني اللي كنت دايرة فيهم خير، كلاو معايا وشربوا معايا. وكنخلصهم 1000 درهم كل شهر، ومشات شفتي شنو دارت فيا. مع السك هادو ما غير ولاد الحرام، شي ما تقدرش دير معاهم راسك. فهمتي ولا ما فهمتيش؟ غادي نهضر على هاد الانسانة. البارح اكثر من 100 واحد اللي كيعمل لها الرقم واحد، عرفوها مشات دوش. علاش ما كيدوش حد؟ علاش نتينا التدويش ديالك من دون الناس؟ باش كلهم اللي معاك في ال live غيسيق لك الخبر، غيعمل لك الرقم واحد، نتينا كنتي في الدوشه كدوش. يلا انا كنقول لك نتينا غير مزعبطه في اليوتيوب، ما عارفه ما تسبق ولا ما تخوخر، واللي عندك في الدار ما مربيكش. باش نجي معاك واقعية عباد الله، انا داخله ندوش، خصني نعلم عباد الله كلهم، نقول لهم داخله ندوش. يلا انا دخلت ولدي معايا يحك لي، انا دخلت الربيب يحك لي، وملي كنقولها لك وكينصحك الانسان ما كتبغيش النصيحة في الخاص. اش كنقول لك انا؟ انتينا الفارق معايا انايا، وانا المراة اللي ما كتصونش الهضرة، المراة اللي ما كتكسمش الهضرة، ما عندي ما ندير بها. انا ساليت، انا ارتحيت الحمد لله من الواتساب. انا الناس اليوم قسما بالله شحال صيفطولي الصورة ديك الانسان وصورو قدام الباب ما كيشطح مكان، كلشي كيصيفط لي. ربيعة شنو كتقول بهاد السيدة هادي؟ واش جات ضد عالي؟ واش جات ضد هادي؟ انا الراي ديالي هو هذا اللي سمعته في الفيديو ديالي، فهمتوا؟ من ناحية réaction داويه خاوية، خايفة تخرج القصراويه تسمع على شي هضره وتاكد la réaction، فهمتيني؟ هذا هو هذيك هي تبقى مع الانسان في نفس الوقت تقول له كثير في جعبتي، هو كثير في جعبتي، لا ماشي في جعبتي هي، ولا اني كتجي كتقلبها هي. المهم هذا هو الفيديو ديالي اليوم، وهذا هو الراي ديالي، وكنتمنى يجي خفيف وظريف على القلوب ديالكم. والسلام عليكم وتحياتي لكم جميعا.